أينما كنتم. وشنو هذا؟ 16 تاع l'informatique هذاك. واحد ما كان يستنى ال GPS يجي نهار العرس. وليت والله الصنيح. خالتي الجوهر مسكينه طلعت لها la tension. هو ما شكيتش. زين وريدا وكادر خباو على petit موح باش ما يخسرولوش الفرحة ديالو. ما تحرقناش خوبيا العرف يوم زواجي. وصلوا يا لما الحومه كامل راهي زاهيه. حميمة دار حاله بالشطيح، وحتى سليمان حب يروح للعرس بصح مسكين مع تركيا. واش يقولوا الناس؟ سليمان راجل تركيا بنت سليم احمد باي شفناه في العرس مع les locataires ديالو. لبس ال costume في باطل. ماشي باش نخدم وندير التاويل وهكذا نولي باش نديك معايا. رضا وكادر كذبوا على مواليهم، وزينو خلصها غالية كي صارح بنت عمو زينو. حجره من عند الحبيب لانجاسه. يا زينو واقيل صاحبك هذا شلخ بينا العرف. تقلقوش الليل مازالو طويل. مازالو طويل، راح نجيبو صباح دوك في l'humidité تاع l'humidité هذه. بصح l'équipe يفهموني، على بالي بلي كي راح نلحقوا سردينيا راح تنساو كاع هذا الوقت. ال problème ماشي في الوقت، ال problème في ال passeur هذا اللي مازال ما جا. ولا نبداو ناكلو ما بعد. ها والماكله اللي زيدها في العرس. يا رضا وقت الماكلة دوكا خلي الماكلة في اللارج. في اللارج. عبد الكادر بومومه. بوحمومه بوحمومه. Oui, oui. Voulez-vous prendre pour épouse Joséphine Laplace? Oui. Yes. Joséphine Laplace, voulez-vous prendre pour époux Abdelkader Boumouma? Oui. افطن افطن، مبروك الكوارد. الله يسلمك، عقوبة عليك. ايه ان شاء الله. لا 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 كي اليوم نطلع و Signore e signori, buonasera. In qualità di presidente della Juventus, questa sera sono veramente onorato di presentarvi il nuovo portiere del nostro club, Reda Sassi. Sono sicuro che lui sarà all'altezza di Buffon e di Casillas. A te, Reda. Merci عليك. Come siete riuscito a firmare uno contratto con la Juventus? La Juventus ما نكذبش عليك، هي حكاية président ديالكم هبلني، يجي للدار يدقدق منا وزاد هبلني بالبيباج، روح تلعب معانا منا. يا خويا انا قلت نجي، هو فاش عجبتو شغل انايا fort، خاطر les coups francs ضمنتهم له من بعيد نجبدهم، عندك ثاني les tirs من بعيد نجبدهم ثاني face à face كيف كيف، ودرنا contrat ثاني ولا شفيت لها تاع les penaltys، les penaltys كل بيناتي نجبدها نخلص عليها. E quanto è l'ammontare del contratto? Contratto لحقنا المسقي. Contratto 70 مليار، ولا ميلون عطاوني 70 مليار، la Juve ثاني 70 مليار. انا شغل ما تكبرتش، ساعدتني انت برك. La Juve زادوا لي 20 mille، انا من زاد 20 mille قطعتها. يعطيك الصحة على كل حال. Ecco a voi la maglietta della Juventus. Maglietta. صح. Oui. لا. اسمع اسمع، اهبط اهبط يرحم بابك. أباك déjà تخيلت روحك مع بوفون، نسيت بلي كنا نلعبوا les matchs في الحومه. علاش normal، انا راني طالع على ال Ballon d'Or، ما نكذبش عليك، ولا انتم راكم طالعين les touristes، راك طالع على l'avenir. صح، عندك الحق، l'avenir. وين ماني؟ والله ما انا توحشت. على بالي على بالي. صح، هاد ال week-end ان شاء الله بعث لك الجد ديالي يجي. ولا كي تنسى المحاجب. صح. مسيو زين الدين، الجيت مصباح هو يوصلنا وهو حاب يشوفك وخلى لك السيرة تاعو. اوه، mais هذا بيل جيتس صامت، هذا مازالو يتخايل يخدم عندي. شدي شدي ال CV ديالك، قولي لقينا poste تاع agent ولا شوفور نخدم. OK. La police يا جدك، la police. تبعها la police الطوموبيل تاع العروسه خلات علينا اليوم، على بالكم. يعطيكم قلبكم تروحوا بلا بيا، انا نجي. واش راك دير هنا؟ اسمع موح، هيا برك، انا هذه حرقه ماشي لعب. Je suis conscient de la situation. والله غير نجي. يا موح راك تيري برك برك، على بالك بلي impossible تجي معانا. صار صافي، انتم تروحوا تنعنعوا ليه وانا نخلي المستقبل الزاهر لو يستنى فيا ليه. شوف، المستقبل الزاهر تاعك راهو في الدار، وقيلا نسيت بلي زوجت اليوم. صافي انت حايب تخلص عليا البن. عيب عليك تخلي مرتك نهار زواجك وما تحضرش même pas الفطور العروسه. صح كاين. déjà شوف، مازلنا فرمينا وانت ماشي كيما حنا، انت عندك مسؤوليه. ابا جبتها. ها؟ واش جاب؟ واش جاب؟ المسؤوليه. مسؤوليه. هاي هاي عمري. زينو، اسمع، هذوك هما. وقيلا هو، normalement هو. هو هو سيلياس. هاي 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 يا جماعه، هاي هاي. اسمعي، انت وين تعرفي ال signal هذا؟ اه oui، اي غولي غولي. اش راكم هنا؟ Bien sûr رانا هنا. صح حميده، هذا وين جي يا اخو؟ طولتها. واش هاد sécurité؟ اسمع يا حميده، شكون هذا؟ هذا حراق طلياني. منك صح؟ حاجه حراقه الجزائر. كيما كاين اللي يحرقوا الطليان، كاين اللي يحرقوا الجزائر، هذه قولة تبادل سلع. Grazie mille. موفي. هيا c'est bon، واجدين. هاي يا جماعه الموفي. انا نروح. هيا. انا تان نروح. بابا نروح انا. وانا؟ اسمع اسمع، انا وهي، enfin هذه مرتي، انا وهي انا واحد. سبحان الله، البارح كلها زوج. انت وهي واحد. واحد واحد بنادم. اصبر اصبر، انا في carte grise عندي ربعه، دوك هكذا تلف لي الحساب، طبوا راسكم. القانون فوق الجميع، عيفروها معاه درك. يجي فلالي داو les procès. انا ما نكذبش عليكم l'équipe، كذبت عليهم كاع في الحومه، قلت لهم بلي انا حنسيني في la Juve، انا ما نقدرش نولي للدار. اما انا اخي على بالكم obligé عليا باش ماما نيجي لو كان تسمع باللي ما رحتش ولا نروح ليها للدار بهدلني ودير لي حاله. انا حاسين بكم وفهمنا مليح la situation تاعكم، بصح حنا تاني دبنا على والدينا، قلنا لهم بلي راح نجوزوا شهر العسل ليه. انا موحى ماشي صح، رانا رايحين نجوزوا شهر العسل. Si mais شويه فيها شويه risque. اسمعوا، غتوني على بالكم، وقيلا خليكم تروحوا، صح ما نقدرش، الله غالب انا نجي. جماعه دقيقه، oui واش ايناس واش تحقي من عندي؟ سي. زينو زينو، ارواح ارواح زينو، ماني حتموت، ارواح. راح تموت. صح صح، ما تبكيش اينا، صح خلاص خلاص. الو الو اينا اينا اينا. لا لا، هذه انا نروح يا موح يا موح، كنت قادر تخليها في النار. يا جماعة حبسوا حبسوا، عندي هذا. اسمع، لا تهضر بزاف دوك، خلاص ما تهضرش بزاف كاع، ما تهضرش. عباكم بلي ما نقدرش ندير. كيفاش زينو؟ واش تفهمنا؟ ماني. اش بيها؟ ماني راهي من البقرة، وعلى بالكم بلي هي اللي ربت. خلاص فرينا خوتي. خلاص اسكت انت، اسكت. يا رضا كادر، روحوا انتوما، على بالي بلي تخرجوا من الغرقه، ما تخافوش نلحقكم هكذا. يا زينو كيفاش نروحوا بلا بك؟ C'est bon، le compte est bon. اي اي يا جماعه، اي اي. واحد. تهلا هكذا، تهلا صح. bye bye زينو. اسمع، ما تنساش و GPS هو عندك. يا زينو كسير. طلع المرأة طلع. زينو لحقنا. يطلع. يا زينو اتهلا تهلا. يا زينو يبعثك يا شماسه. على خير زينو. ماني ماني ماني، وراكي ماني؟ ايناس، اينا، ليندا، جدو جدو، ورا ماني؟ جدو وراحوا؟ وين راهم جدو؟ يا موح يا موح، يا كدار يا كدار، يا رضا، وراكم استناوني؟ علاش رحتوا عليا؟ علاش علاش علاش؟ واش كاين؟ لا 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 لا، هادي انتيا ايناس، واش كديري؟ علاش ترشي فيها من المسبح ربي؟ صباح الخير زينو. déjà روحي، راني حالف فيك، عباك كان حاكمك déjà على جالك البارح. الطوايش شكاين؟ ماني حبي يضربني. هيا انت يا النمس، هيا روحي l'école هيا. هذه راه خفيفة يا سي، ما قلتليش بلي stage ديالك accéléré. لو كان قلت لي بلي stage ديالك accéléré، انا ما نقعدش في العرس دايرة يدي على خدي ولا لياتي قاعدتك يشطحوا ويزهاو، وانا دمعتي على خدي وانا نخمم عليك. يا يما وليدي راه في الغربة، يا يما على وليدي. هذاك العرس ولا لي مر ولا لي مر هكذا يحلوا فيا حباباتي، يحلوا فيا، يقولوا لي نوضي نوضي يا جو، نوضي تبردي على قلبك، ما انا على يدي على خدي وعلى ديري هكذا. ما شطحتيش؟ هي ما شطحتش، هي ما شطحتش على جالك. هيا نوض نوض نوض، خليها تنفس هذا البيت شوية، نوض. Ça va ma chérie؟ الحمد لله، أنا تاني توحشتك. والله غير نبغيك. مسكينه هذيك بنت عمك. هاي عامين وهي تستنى حتى راحت لها la voix. تزيد تستنى عامين واحد اخرى تولي طرشه مخلوقه. تولي hors champ وتدي غير ذنوبها. واش كي تهضري في هاد الهضرة مع صباح ربي؟ هذا الهضرة لا خاطر توالم مع الصباح. نوض يا فتح يا رزاق، تخدم على روحك كيما سيادك، وبارك انا من هذاك الفستي هذاك والكذب نتاع stage وال diplôme وكاع اللي من تلعبها. هيا نوض، هيا نوض وخلي الطاقة محلولة صح يا ماما. راكي تشوفي فيا ما راحتش. لو كان نحكي لك حكاية كبيرة باينة بلي على جالك، كيماش على جالك، على جال ماني جو. هاي زينو، كي تكمل الطايشي تاعك بالك تنسى تغلق الطاقة، لا خاطر انا اني رايحة باش نشري الحوت. فهمت؟ صباح الخير عمي بن عودة. صباح الخير يا ولدي، صباح الخير. هل فهمت فيها شيئا؟ وتقول بولون هذا الولد من اللي خطبها هو تقول راه يفوت في la circulation. والله تقول لي راهم يهضروا بالويفي. صباح الخير خالتي الجوهر. صباح الخير وليدي. عندنا واحد الرايب داير كي ال flan. داير كي ال flan. ايه انا شتك البارح ليل كامل وانت تمخض فيه. ايش شأنك؟ ها؟ وايش دخلك ها؟ هيا الفيلم كنت اروح جلس. الجوهر اللي ما شراش اللبن اليوم رايح يعطي فرصة من الذهب. من الذهب؟ علاش عمي رابح؟ ها هذاك اللبن ديالك حلبته من اللبه؟ لا لا من البقرة. حميمد كنت تكمل الكنيس اعطي لخالتك الجوهر 3 ريتلات ونص. 3 ريتلات ونص؟ علاه؟ باش ندوش بيه. ونزيد نفهمك حاجة، على بالك اللبن مع السردين ما يتفاهموش، يديروا الماس البرص في الوجه. وباش ما نبريزيكش خاطر انت عزيز عليا، اليوم غير غلق الحانوت خاطر الحومه كاملة راح تشري السردين. سردين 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 ويا سردين سردين سردين. هاي يا الحوت. منين جا هذا السردين؟ هذا من بو هارون خالتي جو. حيه حليب امها مازال في فمها. زهر انا على الشيطان ديري la chaîne اختي. بن عوده انت مداوس مع ال civilisé، يقول لك les femmes et les enfants d'abord، معناتها جونتلمان. شكون هذا الجونتلمان هذا؟ قول لي خويا شحال راه السردين؟ 20 بالكيلو. حيه حليب امها مازال في فمها. الله يبارك فيك اخويا، ربي يجيب السوق. امين. يا يما مازالوا مسمار ان شاء الله تبرع. هذا بن عوده على بالك بكري كان واسمو قاده، كان جار جمعي يعيطوا له قاده المسمار. هذا هو هذا هو. ودوكاتيك كي رحل ولا واسمو بن عوده، بصح ديما عنده les Oursins في المكتوب ما يتبدلوش. اي مشحاح. هذا هو السردين اللي حليب امها في فمها. هذه هي بالذات. ايه عطيني 2 كيلو مالا. 2 كيلو كيما يحب الخاطر. استنى ن vérifier قبل. هذه هي اللي حليب امها في فمها. هي دير 2 كيلو. هيا 2 كيلو. هيا.